الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد فقد وقفنا في الحلقة الماضية عند قول الله تبارك وتعالى عن إبراهيم عليه السلام: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون فما لنا من شافعين ولا صديق حميم فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم. بعد أن أقام إبراهيم عليه السلام الحجة على قومه في بيان فساد ما يعبدونه من دون الله تبارك وتعالى من هذه الأصنام التي لا تنفع ولا تضر، وأنه متوجه إلى عبادة الرب الإله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى، قال عن أصنامهم: فإنكم وما تعبدون من دون الله قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. بدأ بعد هذا يدعو الله تبارك وتعالى، يدعو ربه جل وعلا، قال رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. حكم علم يستطيع أن يحكم به على الأمور، بالحكم يحكم بالحكم الإلهي، بحكم الله تبارك وتعالى، بنور الله تبارك وتعالى. وألحقني بالصالحين، عبادك الصالحين، يعني بعد الموت ألحقني بعبادك الصالحين أي في الجنة الذين يسكنون جنة الله تبارك وتعالى. واجعل لي لسان صدق في الآخرين، لسان صدق من الناس، لسان صادق يذكرني به يعني من يأتي من أهل الإيمان بالخير، وقد جعل الله تبارك وتعالى له يعني لسان صدق عظيم كما قال جل وعلا: وجعلنا له لسان صدق في الآخرين. فلا يذكر الإيمان إلا ويذكر إبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء، فهو أبو الأنبياء جميعا من وقته وإلى يوم القيامة، هو أبو إسحاق وأبو يعقوب بعد ذلك، وما تناسل من ذرية إسرائيل إلى عيسى بن مريم عليه السلام، ثم لما انتقلت الرسالة إلى محمد بن عبد الله، هو محمد بن عبد الله الذي ينتهي نسبه بإسماعيل ابن إبراهيم بكر إبراهيم عليه السلام. ذكر وجعله الله تبارك وتعالى منارا وإماما يقتدى به عند هؤلاء جميعا، وبعث نبينا محمد خاتم الرسل على منهجه وعلى ملته سبحانه وتعالى: ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
فأصبح إبراهيم يذكر بكل خير، ونذكره عندما نصلي على نبينا، نصلي على إبراهيم: اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. واجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم الذين يرثونها، يعني تكون لهم ميراثا ملكا أبديا باقيا لا ينقطع، جنة النعيم في الآخرة. واغفر لأبي إنه كان من الضالين، دعا لأبيه بالمغفرة، وقد أخبر سبحانه وتعالى أن هذا الدعاء له إنما كان فقط عن موعدة وعدها إياه أن يرجع عن أصنامه ويتوب، ولكنه يعني لما أصر أبوه على طريقته وبقي على هذا، تبرأ إبراهيم منه، كما قال تبارك وتعالى: وما كان دعاؤه وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه. فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم. ولا تخزني يوم يبعثون. تخزني الخزي، أي خزي، فالخزي الأكبر لا شك أنه من يدخل النار، فإن من أدخله الله تبارك وتعالى النار فقد أخزى، إنك من تدخل النار فقد أخزيته، لأنه يدخل بالخزن والعار إلى السجن الأبدي الذي لا يخرج منه عياذا بالله. وكذلك قد يكون خزي أقل من هذا، فأن يخزى الإنسان بأن يفضح بأعماله في الآخرة، يشهر به أمام الجمع، هذا الجمع العظيم يجمع الله تبارك وتعالى الأولين والآخرين. إن ذلك ليوم مجموع له الناس، إن ذلك ليوم مجموع له الناس. فهذا يوم يجمع الله تبارك وتعالى فيه الأولين والآخرين. ومن الذين يخزون الغادر، كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: يرفع لكل غادر لواء تحت استه يوم القيامة. وكل من عذبه الله تبارك وتعالى ولو عذاب جزئي فهو خزي بهذا المعنى. فأي خزي دعا الله تبارك وتعالى ألا يخزيه أي خزي في هذا اليوم العظيم الذي تهتك فيه السرائر، ويظهر فيه عمل كل إنسان، وتظهر كل إنسان على حقيقته. قال: ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون. وقد جاء في الحديث، حديث الإمام البخاري، أن إبراهيم يلقى أباه آزر يوم القيامة وقد سربل آزر بسربال من قطران، فيقول له إبراهيم: يا أبتي ألم أقل لك لا تعصني، أي في الدنيا. فيقول له آزر، يقول لابنه إبراهيم: يا بني الآن لا أعصيك. فيدعو إبراهيم ربه تبارك وتعالى ويقول: ربي لقد وعدتني ألا تخزني يوم يبعثون. وأي خزي أكبر من أبي الأبعد؟ أي خزي لي أكبر من إن أبي يؤخذ به إلى النار، وهذا أبو إبراهيم. فيقول له الله تبارك وتعالى: يا إبراهيم إني حرمت الجنة على الكافرين. وهذا حكم إلهي، حكم الله تبارك وتعالى، وحكم الله لا يغير ولا يتبدل. قال: إني حرمت الجنة على الكافرين. وانظر تحت قدميك، فينظر تحت قدميه فإذا بذيخ ملطخ بالدماء. الذيخ ذكر الضبع، يمسخ أباه ضبعا ثم يؤخذ بقوائمه ويلقى به في النار. فهذا لأنه لا نسب يوم القيامة، فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. ولا ينفع الكافر شفاعة الشافعين مهما كان، فيومئذ لا تنفعهم شفاعة الشافعين مهما كان الشافع له. فالشافع للكافر لا تقبل، ويقبل الله تبارك وتعالى شفاعة في كافر قط مات على الكفر. ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون. لا ينفع مال، لو فرض أنه قد جاء بهذا المال فإنه لا ينفع، ولا بنون أولاد فإنهم لا ينفعون أباهم، كما قال تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. ومهما أبصر الإنسان من أقاربه ومن أهله فإنهم لا ينفعونه. قال يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. بل يتمنى الإنسان أن ينقذ نفسه بأي شيء يدفعه، لو دفع أولاده، دفع زوجته، دفع الناس كلهم لأن ينقذ هو يفعل. فهذا يوم كل إنسان أمام عمله ولا ينفعه إلا عمله. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، إلا من أتى الله تبارك وتعالى بقلب سليم. والقلب السليم ضد المريض، وكما قال جل وعلا في القلب في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، أو وقول الله تبارك وتعالى فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. فجاء مرض النفاق، ومرض المنافقين مرض شك وتكذيب، ومرض لؤم، يظهرون شيئا ويخفون شيئا آخر، يظهرون الإيمان ويبطنون الكفر، فهو خبث ولؤم وكذب. فهذا من مرض قلوبهم. والمرض الثاني مرض الشهوة، مرض الميل إلى الحرام، فهذا مريض الذي يميل إلى الحرام، إلى ما حرمه الله تبارك وتعالى، وينظر إلى زوجات الآخرين ومحارم ومن ليسوا بمحارمه واطفى فيه، فهذا فيه مرض. الكافر كذلك مريض القلب، بل قلبه يعني أسود مصمت مختوم عليه لا يفقه. فهذا أكثر من يعني أشنع أمراض القلوب هو عدم فقهها. لهم قلوب لا يعقلون بها، فهو قلب مفرغ ما فيه معنى، يعني المعنى الذي من أجله خلق القلب وهو العقل، ما يعقل. لهم قلوب لا يعقلون بها، ولهم أعين لا يبصرون، ولهم آذان لا يسمعون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها. لهم قلوب لا يعقلون بها، ولهم أعين لا يبصرون بها، ولهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل. فمرض القلب قد يكون العمى، عمى القلب هذا ديته، وقد يكون النفاق وهو الكذب والتلون، وقد يكون الميل إلى الحرام. والقلب السليم هو الذي سلم من كل هذه الآفات، سلم من كل آفات القلوب، فهو قلب قد عقل عن الله تبارك وتعالى، آمن بالله تبارك وتعالى ووحده واستقام على أمر الله تبارك وتعالى، لم يمل إلى حرام وليس فيه أدنى شك، بل هو قلب مؤمن. فهذا القلب السليم، ولا شك أن صاحب القلب السليم لا شك أنه يعمل، يعني قد استقام على أمر الله. لا يمكن قلب سليم ولم يستقم على أمر الله تبارك وتعالى، فهو إيمان وإسلام كذلك. لا بد أن يكون هذا صاحب القلب السليم مؤمنا مسلما، مؤمنا بعمل القلب ومسلم لله تبارك وتعالى مطيع له. إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين. إخبار من الله تبارك وتعالى بأنه في هذا الوقت، يعني يوم القيامة، تزلف الجنة، تزلف تقرب، الزلف القربة. الجنة للمتقين الخائفين من الله تبارك وتعالى، المتقين الذين جعلوا لهم يعني وقاية بينهم وبين عذاب الله تبارك وتعالى، ولا يكون ذلك إلا بالإيمان بالله تبارك وتعالى وطاعته والانتهاء عن محارمه والإخلاص له سبحانه وتعالى. وأزلفت الجنة للمتقين، نسأل الله أن يجعلنا منهم. وبرزت الجحيم للغاوين، برزت أظهرت، وقد جاء في الحديث أنها تجر ويؤتى بها يعني يوم القيامة إلى المشهد ليراها الناس، وأنه يخرج منها عنق يطلع على الناس، فعند ذلك تسود وجوه يعني أهل الكفر الذين هم مواقعوها، نعوذ بالله تبارك وتعالى من حاله. وبرزت الجحيم للغاوين، الجحيم هذا السجن العظيم العميق الذي جعله الله تبارك وتعالى نارا قاعه وغطاؤه وأسواره.
وكل ما فيه عياذا بالله. وبرزت الجحيم للغاوين. الغاوي هو الذي يعني ضل، والغواية هي الضلال، والسير في طريق يعني الطريق البعيد عن الحق. غوى بمعنى ضل وذهب عن الحق. وبرزت الجحيم للغاوين وقيل لهم في هذه الحال العصيبة: أين ما كنتم تعبدون؟ هل ينصرونكم أو ينتصرون؟ أين ما كنتم تعبدون سؤال للتبكيت والتقريع والتأنيب. أين آلهتكم التي عبدتموها من دون الله تبارك وتعالى؟ وهذا في سياق قوم إبراهيم، فإنهم عبدوا أصنام لا تنفع ولا تضر. قال لهم: ماذا تعبدون؟ قالوا: نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال: هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟ قالوا: بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. فهؤلاء وأمثالهم كلهم ينادون: أين ما كنتم تعبدون؟ وين اللي كنتم تعبدون؟ هل ينصرونكم يعني من هذه الحال، ينصرونكم من الله تبارك وتعالى، ينصرونكم من دخول النار، أو ينتصرون هم؟ وذلك أن هذه الآلهة كذلك ستقذف معهم وتحشر معهم إلى نار جهنم. هل ينصرونكم أو ينتصرون يعني هذه الآلهة التي عبدتموها من دون الله تبارك وتعالى؟ قال جل وعلا: فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. كبكبوا فيها. كبكبوا فيها يعني ألقوا فيها، كبوا فيها مرة بعد مرة، يعني فوج إثر فوج. هم والغاوون، كل من غوى وضل عن طريق الرب تبارك وتعالى وعبد من دون الله تبارك وتعالى إلها آخر، فإن مصيره إلى هذه الجحيم عياذا بالله. هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. كل جنود إبليس من الإنس والجن، من الجن الذين جندوا لهذا الأمر لإضلال الناس، وكذلك من الإنس الذين كان همهم إغواء الناس كذلك. فهؤلاء وهؤلاء من القادة المضلين ومن شياطين الإنس كلهم يجمعهم الله تبارك وتعالى ويحشرهم ويكب على وجوههم في النار عياذا بالله. فكبكبوا فيها هم والغاوون وجنود إبليس أجمعون. قالوا وهم فيها يختصمون. قالوا أي بعضهم لبعض، وهم فيها، وهم هؤلاء جميعا فيها يختصمون. الأتباع ممن أضلوه، والإنس من الجن الذي أضله، والشياطين يردوا على هؤلاء، والكبراء يردوا على الأتباع الذين اتبعوهم. كل منهم يعني يلقي بالملامة على الآخر ويلعن الآخر ويلعنه الآخر ويتخاصمون. كلهم يتخاصمون في النار ويسب بعضهم بعضا. لذلك لحق تخاصم أهل النار. قالوا وهم فيها يختصمون: تالله إن كنا لفي ضلال مبين. تالله يقسمون بالله إن كنا لفي ضلال مبين. هنا شهدوا على أنفسهم أنهم كانوا في ضلال مبين بين واضح، ما في شك أن الذي يقول أن الذي كنا فيه كان ضلالا واضحا بينا. إذ نسويكم برب العالمين. عندما جعلناكم يعني في منزلة رب العالمين سبحانه وتعالى فعبدناكم، عكفنا عندكم، دعوناكم، رجوناكم، خفناكم، طلبنا منكم، أعطيناكم ثمرة قلوبنا. هذه ثمرة القلب وأشرف الأعمال من صلاة وطواف ودعاء وذكر. ما يعطى لله تبارك وتعالى أعطوه لهذه الأصنام التي لا تنفع ولا تضر، ولهذه الآلهة دي، ولهذه الطواغيت التي هي في الأساس مضلة. الشيطان أكبر هذه الطواغيت، وكل من أطاع الشيطان ودعا إلى عبادة نفسه ودعا إلى عبادة غير الله تبارك وتعالى فهو طاغوت مضل. فقالوا تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون.
وما أضلنا عن طريق الله تبارك وتعالى إلا المجرمون من القادة ومن الزعماء ومن الطواغيت المجرمة الذين يعني زوروا لنا وحسنوا لنا طريق الشر وعبادة غير الله تبارك وتعالى. وما أضلنا إلا المجرمون فاعل الإجرام، والإجرام هو الذنب العظيم. فما لنا من شافعين، فما لنا من شافعين يقرون أنفسهم الآن بعد أن يروا الحال على ما هو عليه. ليس لنا شافع يشفع لنا عند الله تبارك وتعالى. وسمي الشافع الذي يحمل قضية الآخر إلى يعني من يشفع عنده بأنه شافع، لأنه كأنه اقترن ومع أصبح شفع مع الذي يعني يطلب له دفع مضرة أو جلب منفعة. فما لنا من شافعين، يعني أحد يقوم يشفع لنا عند الله تبارك وتعالى. ولا صديق حميم، ولا صديق حميم. حميم يحمو، يعني سمي الصديق حميما إذا كان صديق صدق، يحمو لصاحبه ويغضب له ويحزن لحزنه. فهم سيقابلون يعني العذاب الأكبر، دخول النار، وليس هناك من يذرف عليهم دمعة، ولا من يرثى لحالهم، ولا من يشفق عليهم. ما في صديق يقوم يعني يتأسف ويرثى لحالهم. ربما الإنسان إذا لقي في الدنيا مصيبة وكان هناك من يحزن معه ومن يواسيه ويعني يصبره ويثبته، يقوم هذا يخفف عنه. هذا في يوم القيامة لا يكون للكافر بتاتا، ليس له صديق قط. حتى أخلص المخلصين له، أقرب المقربين منه من نسبه ونحو ذلك، إذا كانوا في الجنة فقطعت الصلة بينه وبينهم، وإن كانوا في النار فهو لا يطالعهم. ما أحد يعني يشفق على الآخر، بل الكل يسب الآخر ويلومه مهما كان من يوم كان في الدنيا يعني أحباب. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. الأخلاء في الدنيا الذين كانوا في أعظم مراحل الصداقة الخلة، يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. فيشعر كل منهم أنه بقي وحده، وأنه لا أحد يبكي عليه ولا يتأسف له، فيقول ولا صديق حميم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. لو هنا للتمني البعيد، يا ليت لنا كرة رجعة مرة ثانية. الكرة هي الرجوع، أن نكر فنرجع إلى الدنيا مرة ثانية فنكون من المؤمنين، فنؤمن مرة ثانية ونصلح عملنا حتى ننجو من هذا العذاب. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. ولكن هذا الرجاء خلاص ينقطع، يترك هذا. وقد أخبر سبحانه وتعالى بأنه لا رجعة، إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون، فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. خلاص لا رجعة إلى الدنيا مرة ثانية، وليست هناك فرصة. هي فرصة وحيدة تعطى يعني لهذا الإنسان في هذه الحياة، فإن اهتبلها وآمن واتقى الله تبارك وتعالى وسار في طريقه سعد السعادة الأبدية، وإن ضيعها فقد أضاع عمره وخسر كل شيء. ألا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة، ألا ذلك هو الخسران المبين، الخسارة البينة التي لا مجال لتعويضها بتاتا، ولا مجال للخروج منها، فمجال لا تعوض ولا أن يخرج الإنسان منها، فهذا لا مجال له. فلو أن لنا كرة، أي رجع إلى الدنيا فنكون من المؤمنين. قال جل وعلا إن في ذلك لآية. إن في ذلك، هذه الإشارة إلى ما قصه الله تبارك وتعالى هنا من خبر إبراهيم عليه السلام، لآية واضحة أن الكافر لا تنفع معه آية. انظر آيات الله تبارك وتعالى البينات الواضحات، حجته القاطعة على لسان إبراهيم لقومه
كيف لم يستفيدوا منها شيئا، وبقوا على كفرهم وعنادهم إلى أن كان الأمر على هذا النحو. وما كان أكثرهم مؤمنين، أكثر القوم الذين أرسل إليهم إبراهيم عليه السلام لم يكونوا مؤمنين. فإن حصيلة الذين آمنوا بإبراهيم حصيلة قليلة جدا، إنما هي زوجته سارة هذه التي آمنت معه، وكان يقول لها يوما: ما يا سارة، ليس في الأرض اليوم مؤمن إلا أنا وأنت، وذلك عندما نزلوا أرض مصر. ثم لما كان بعد ذلك في يعني في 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 يعني بلدهم في الكلدانيين في آشور، قال تبارك وتعالى: فآمن له لوط، لم يؤمن له إلا ابن أخيه فقط. فهذا كل الحصيلة التي والمحصلة التي خرج بها إبراهيم عليه السلام من هذه الدعوة الظاهرة البينة، ومن إيقاف قومه على حقيقة التوحيد، تحطيمه لأصنامهم، مجادلته فيهم، ثم قيامهم بحرقه بالنار وجمع النار له وجمع الأمة كلها لتشاهد هذا المشهد، ثم ينجيه الله تبارك وتعالى، ينجيه إلهه أمامهم من النار ولا يؤمنون. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم الذين بعث فيهم إبراهيم عليه السلام بمؤمنين، وما كان أكثرهم مؤمنين، وإن ربك يا محمد صلوات الله والسلام عليه هو العزيز الغالب الذي لا يغلبه أحد سبحانه وتعالى، الرحيم. ومن عزته سبحانه وتعالى وغلبته أن غلب هؤلاء القوم الكافرين، وانظروا مآلهم، ثم رحمة الله تبارك وتعالى بعباده المؤمنين. طوى الله تبارك وتعالى صفحة هؤلاء، وشرع الرب تبارك وتعالى يبين صفحة الرسالات بعد ذلك، فقال جل وعلا: كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون. بدأ الله تبارك وتعالى بذكر الرسالات، بدءا بنوح عليه السلام، ثم هود، ثم صالح، ثم لوط، ثم شعيب، بهذا الترتيب الزمني في هذه السورة. وقد سبق ما قصه الله تبارك وتعالى من تقديم قصة موسى عليه السلام ثم إبراهيم. ولعل السبب في تقديم قصة موسى وإبراهيم ولم تأتي في سياقها الزمني في هذه السورة أن التقديم كان لأهمية هذا الأمر، فإن الآيات التي أرسل بها موسى من أعظم آيات الأنبياء، بل هي لعلها أكبر آيات الأنبياء العيانية البيانية، ثم إنه من أكبر ومن أكثر الرسل جوبه بالتكذيب موسى عليه السلام. ثم كذلك إبراهيم أدلته التي جاء بها أمور واضحة جدا، من الحجة القاهرة، ثم من المعجزة الباهرة، معجزة أن يحرق بالنار، يحاول قومه أن يحرقوه بالنار ثم ينجيه الله تبارك وتعالى. فلذلك جاء ترتيب القصص هنا، قصص الأنبياء في هذه السورة، سورة الشعراء، بحسب الآيات العظيمة التي أرسل بها كل رسول، ثم كون جاء لكل منهم هذا التكذيب. لعله أكبر رسول كذب هو موسى عليه السلام مع حججه العظيمة، ثم إبراهيم، ثم بعد ذلك يأتي السياق بعد ذلك من نوح، يمر السياق بالأنبياء بحسب الترتيب الزمني: نوح، فهود، فصالح، فلوط، فشعيب عليهم السلام. وإن شاء الله نأتي لنسير مع هذا السياق. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر
ليذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.